هذا طبيب ينقذ حياة البشر، وهذا لاعب كرة قدم يلعب كرة قدم. متوسط الراتب السنوي للطبيب بأمريكا يصل لحدود 225 ألف دولار، بينما راتب مبابي السنوي يصل ل 64 مليون دولار. انت تعرف انه انا قاعد امهد مشان اوصل لفكرة انه الاطباء يعطون قيمة انسانية وفائدة للبشرية اكثر من لاعبين كرة القدم، لكن لاعبين كرة القدم يأخذون رواتب فلكية وأعلى بكثير من الأطباء. صح، أنا بدي أوصل لهاي الفكرة، لكن راح أقول لك أنه هاي المقارنة خاطئة، لأن الموضوع اقتصادي وليس إنساني. فوجود طبيب ماهر بأحد المشافي راح يخلي الناس تتوجه لهذا المشفى أكثر، وهالشي راح يرفع من أرباح المشفى، لكن مو بقدر الأرباح المهولة اللي راح تجنيها أندية كرة القدم بسبب اللاعبين الموهوبين الموجودين بالفريق. راح تجيك جماهير أكثر تشاهد هاللاعبين، راح تتهافت عليك عروض الرعاية بالملايين بسبب هاللاعبين.